بعد 4 سنين في حاسبات ومعلومات والحمد لله قدرت ان انا اتخرج بتقدير جيد جدا. فانا النهارده جاي انقل لك تجربتي الكامله عشان تستفيد منها لو انت لسه داخل الكليه او متلخبط عايز تعرف انت هتختار ايه، او متلخبط في المجال. فركز معايا لان بجد الفيديو ده اكتر فيديو ممكن يفيدك هيكون انا عملته، لان انا هتكلم فيه عن تجربتي الكامله وهوضح كل حاجه عن كليه حاسبات ومعلومات، وهل فعلا التقدير بيفرق ولا لا، وازاي ان انت تتعامل مع الكلية صح، لان الكلية غيرها غير اي كلية انت ممكن تخشها تانية. بس قبل ما نبدأ انا حابب اعرفك ان انا مش بهاجم حد معين في الفيديو ده، او مش بهاجم وخلاص، لا انا جاي انقل لك وجهة نظري او تجربتي الشخصية. تعالوا بقى ناخد الرحلة مع بعض كده من زمان ما كنت لسه مخلص ثالثة ثانوي وبقدم على الكلية. ما خلصت ثالثة ثانوي كنت محتار بين حاجتين، ان انا اخش هندسة او اخش حاسبات. وانا الحقيقة كنت ميال اكتر للبرمجة، كنت على طول بسمع عليها كلام، فانا طبيعي كنت عايز اخش حاسبات ومعلومات. فدورت وعرفت من طبيعة الكليتين ان حاسبات ومعلومات هتبقى انسب ليا، لان هندسة عشان تخشها تبقى مبرمج فانت غالبا عايز تخش قسم هندسة حاسب. فدورت وعرفت ان حاسبات هتبقى انسب ليا، لان هندسة انت اما تخشها وعايز تبقى مبرمج فانت غالبا هتبقى عايز تخش هندسة قسم حاسب. في ناس برضو بتبقى مبرمجين من هندسة، مش شرط من القسم ده، بس ده اكتر قسم ريليتد اكتر بحسابات ومعلومات. فعشان تخش القسم ده في هندسة انت الاول بتعدي بسنة اسمها سنة اعدادي، بتدرس فيها مواد بتبقى عاملة زي نظام تالتة ثانوي كده، بنظام بتنسيق، وعلى بناء على التنسيق بتاعك والرغبات اللي موجوده ساعتها كل قسم بقى بيبدا ان هو ينزل له التنسيق بتاعه، وعلى حسب بقى الجامعه محتاجه مثلا كام واحد في القسم ده، وهكذا بيبدا بقى ساعتها يتحدد تنسيق كل قسم بناء بقى على الرغبات وهكذا. فانا طبيعي لو كنت دخلت هندسه ما كنتش هبقى ضامن 100% ان انا اخش القسم اللي انا عايزه، لان المجال ده اصلا عليه اقبال، والقسم ده بالذات هتلاقيه اصلا مجموعه عالي، لان معظم الناس هتبقى عايزه تخش حتى لو مش فاهمين هم داخلينه ليه. في ناس اللي هو بتبقى خلاص جايبه مجموع عالي فهتخش القسم اللي جايبه مجموعه وخلاص، بعيدا بقى عن هي حباه او مش حباه، هي بتخش وخلاص. فبالتالي تنسيق القسم عامه هيبقى عالي. وكمان غير كده السنه اللي انت بتدرسها اول سنه اللي هي الاعدادي دي انت بتدرس فيها مواد ملهاش علاقه خالص بحاسبات او هندسه، يعني على وجه بقى القسم اللي انت هتختاره. هي بتبقى سنه مثلا، يعني هي مجرد بس بتحدد القسم اللي انت هتخشه. طب وعلى ايه؟ ما انا قدامي اهو الطريق ان انا اخش حاسبات ومعلومات وخلصها في 4 سنين، بدل ما انا اخش هندسه ولسه هشوف بقى التنسيق بتاعي هيجيب ولا لا، ولو ما جابش هعمل ايه. طب يعني لو جاب ما انا هخلصها في 5 سنين، ولو حد مثلا عنده جيش فهيخلصها في 6 على بقى ما يبدأ يشتغل ويشوف دنيته. طب وعلى ايه ده كله؟ طب ما انا اخش حاسبات ومعلومات واريح دماغي. وفوق كده هندسة حاسب بتدرس فيها مواد صعبة شوية زي كنترول وحاجات تانية كده بتبقى رخمة وبعيدة شوية عن السوفت وير أو مجال حاسبات. فعامة يعني خدت قرار ودخلت حاسبات، وهو خلص الكلية في 4 سنين عشان أبدأ إن أنا أشوف حياتي. بدأت بقى ساعتها أسأل على الكليات المتاحة ليا وأشوف أقارن بين الكليات اللي قريبة مني والبعيدة عني. وسألت حد كنت أعرفه عن الموضوع ده، قال لي مش هيبقى في فرق بين كلية وكلية تانية في المجال ده بالذات، انت بس خش الكلية اللي هتريحك هتبقى قريبة من بيتك، بحيث انت تروح الكلية وتيجي تشوف بقى انت هتذاكر او هتعمل ايه. وفعلا انا كنت سألت كذا حد على الموضوع ده وكلهم كانوا بيقولوا نفس النقطة، ان الكلية مش هتفرق كلية سين من كلية صاد، المهم في الاخر شغلك والكورسات وقد ايه انت فاهم، دي بجد اللي هتفرق معاك في الاخر. فان انت تختار او ان انا اختار كلية تبقى قريبة من بيتي وتريحني عامة في السنين الدراسية بتاعتي هتبقى احسن واريح من ان انا اتغرب واروح كليه بعيده. وبعد ما خلصت ال4 سنين اتضح لي ان الكليه فعلا مش بتفرق من كليه لكليه تانية، هي حاجه واحده بس اللي بتفرق، ودي يعني كنت شايفها بصراحه مهمه، وهي انت لما بتيجي تقدم في تدريب او انترنشيب، يعني في وسط مثلا ما انت طالب، فانت اسم الكليه بتاعتك للاسف بيفرق معاك، حتى لو انت جامد في المجال وكل حاجه، بس غالبا اسم الكليه بتاعتك بيفرق. يعني لو انت مثلا في كليه من الكليات AUC GUC اي كليه من اللي هي 3 حروف دي، فانت بيبقى ليك افضليه او اولويه ان انت تقدم في التدريبات دي وتتقبل عن الناس التانية. فانا مثلا السنه اللي فاتت لما كنت بقدم على تدريب في فودافون، فجيت اختار الكليه بتاعتي، بتبقى نازله ترتيب الكليات كده من الاول للاخر، يعني بترتيب غريب. بتلاقي مثلا AUC GUC مش عارف كليات بقى اللي هي 3 حروف ماست بتاع الحاجات دي كلها، اللي من الاخر دافعين كتير. بتلاقي الكليات دي كلها مسرودة عندك في الاول خالص، وباقي الكليات اللي هي بقى بتاعت عامة الشعب او الكليات العادية بتلاقيها تحت.
فالموضوع ده انا ما كنتش فاهمه اصلا وما كنتش مديله اهتمام. بس بعد ما البروجرام خلص بقى وبعتوا للناس القبول والرفض والحاجات دي، كنت بقلب في مره وبسال الناس، قالوا لي ان الترتيب ده مش موجود كده وخلاص، لا ده الترتيب ده موجود بناء على اولويه القبول بين كليه وكليه تانية. كمان كان موجود سيكشن كده ان انت لو ليك قريبك او حد تعرفه شغال في فودافون جوه، فبيعمل لك ريكومنديشن، ودي بتديك افضليه عن الناس التانية. فدي الحاجه الوحيده فعلا اللي الكليه هتفرق معاك فيها، التدريبات. انما دونا عن ذلك لو انت قدرت ان انت تعوض الكلام ده بمذاكرتك او مجهودك وان انت تدرب نفسك، فاسم الكلية مش هيفرق معاك خالص. انت اللي بتحدد الموضوع ده في الاول والاخر. فلو هتفاضل بين كلية ان انت تغترب لها وهتبقى مثلا مقصرة معاك وهتبقى رخمة على قلبك كده ان انت قاعد بعيد عن بيتك ومش هتبقى مرتاح، فلا، على ايه؟ اقعد في بيتك معزز مكرم، والكورسات اللي انت عايزها خدها، وحتى مش هتدفع فلوس لو الفلوس مشكلة ليك. كل الكورسات واي حاجه انت محتاج تتعلمها هتلاقيها فور فري على يوتيوب، على النت. اي حاجه هتحتاج ان انت تتعلمها دلوقتي ليها مصادر مجانيه. انما على النظير التاني لو انت مقتدر وعايز ان انت تخش كليه من الكليات دي، برضه خش، هي فعلا هتضيف لك، مش هتبقى وحشه. فالحمد لله خلاص دخلت الكليه واتخرجت على 4 سنين بتقدير جيد جدا زي ما قلت لك. فلو جينا نعدي على ال4 سنين سنة سنة كده نشوف أنا فعلا استفدت منهم إيه، فللأسف ممكن يكون محصلة الحاجات اللي أنا استفدتها ما تجيش أو ما تكملش 20%. للأسف ده الواقع اللي إحنا فيه أو الواقع اللي أنا شفته. أنا بتكلم هنا عن تجربتي الشخصية. المواد بتاع الكلية ما كانتش أحسن حاجة، والشرح برضو ما كانش أفضل حاجة. ليه أنا بقول الكلام ده؟ هل أنا بهاجم وخلاص؟ الإجابة طبعا لا، دي تجربتي الشخصية والحاجات اللي أنا شفتها. من ناحية المواد العلمية، هي بالنسبة لي ما كانتش إلا مضيعة للوقت، لأن المواد كانت قديمة جدا وكانت محتاجة إن هي يتعمل لها أبديت. يعني أنا كنت دارس بيزكس البرمجة بلغة اسمها فيجوال بيزك 2013. دي يعني اخر ابديت نزل ليها مش عارف من 2013 ولا من 2000 وكام، وبجد ما حدش عاد بيستخدمها. فانا ليه ادرس البيزكس او ليه ادرس برمجه باللغه دي؟ ممكن حد يقول لي انت بتفهم الكونسبت والكلام ده كله وانت اتكلمت عن الموضوع ده كتير في فيديوهاتك. اه انا معاك، بس ليه انا المنهج بتاعي ما يتعملوش ابديت؟ ليه التحديثات الجديده اللي في المجال ما تنزلش على طول اول باول؟ بدل ما انا ادرس حاجه قديمه، ادرس فعلا الحاجه اللي هتفيدني والحاجه اللي اول ما اطلع على سوق العمل الاقيها فعلا واستفاد منها. طيب خلينا نركن الماده دي على جنب. ما انا كنت بدرس مثلا ماده ليها علاقه بالاساسيات البيزكس، انا لسه في سنه اولى او في سنه تانية، ما اناش فاهم حاجه في البرمجه وجاي مثلا يعني جاي ابيض. انا دلوقتي منتظر من المعيد او الدكتور اللي بيشرح لي البيزكس ان هو يفهمني. فطبيعي ان انت لو انت بتشرح كورس معين في البيزكس، فانت مطلوب منك ان انت تفهمني الكورس ده هتديهولي ليه، وبعد ما اخلص الكورس ده انا هستفاد ايه وهقدر اطبقه ازاي. يعني انا لما اطلع سوق العمل كده، ايه الفايده اللي انا يعني هاخدها من الكورس ده؟ طبعا ده ما كانش بيحصل خالص. كل المواد كانت بتتشرح نظري بحت، وكان يعني المفهوم او الغرض من الكورس ذات نفسه انت بتخش ما انتش فاهم، يعني انت مش عارف انت هتدرس الكورس ده هتستفاد منه ايه. فبالتالي المادة بدل ما هي كانت مادة هتفيدك وهتبقى فعلا كويسة لسوق العمل، اتحولت من كده لبقت مجرد مادة نظري انت بتخشها عشان بس تجيب فيها درجات وتنجح في اخر السنة. وقيس بقى على كده كل المواد على ال4 سنين. لو انا مثلا كل سنة كنت باخد 10 مواد، بالكتير قوي بالكتير قوي لو كل يعني 3 4 مواد، وده هيبقى بالكتير قوي 3 4 مواد فعلا اللي هيفيدولي وهيضيفوا لي. وده كمان ازاي؟ خد بالك، ما كانش بتيجي الفايدة غير ان مثلا يكون معيد عارف ربنا وفاهم شغله بيقدر ان هو يشرح ويوصل المعلومة، او دكتور برضه فاهم هو بيعمل ايه، فبيقدر ان هو يوظف لك الحاجات اللي انت بتتعلمها دي في الحاجات فعلا اللي انت هتشوفها في سوق العمل. مش مجرد ان هو كان بيشرح مادة نظري وخلاص، لا، هو حول المعلومة من مجرد معلومة نظري لحاجة انت فعلا بتطبقها على ارض الواقع، عشان لما تخلص الكلية يعني تقدر ان انت تستخدمها وتكون فاهم انت بتعمل ايه. وطبعا الناس دي مش كتير، يعني على كل مثلا 10 معيدين كنت مثلا ممكن تلاقي معيد او 2 بالكتير هم فعلا اللي هيقدروا يفيدوك. وبرضو على مستوى الدكاترة، والدكاترة دول نسبتهم بتقل، يعني على كل مثلا 20 دكتور ممكن تلاقي دكتور واحد هو اللي عارف ربنا وقادر فعلا ان هو يوصل لك المعلومه. والمناسبه مش شرط يكون المعيد ده مش كويس او الدكتور مش كويس، لا، هو ممكن يكون هو عايز ان هو يوصل لك المعلومه بس هو مش مؤهل ان هو يوصلها لك، هو مش مذاكر كفايه او مش فاهم في سوق العمل،
ما احتكش مثلا بحاجات حياتيه في التراك ده، او ما عملش حاجه تطبيقات باللغه دي، فبالتالي هو مش قادر ان هو يفيدك، لان هو اصلا ما عندهوش المعلومه. يعني احنا وصلنا اصلا لساعات ان في طلبه بتبقى قاعده فاهمه اكتر من المعيدين. اي حاجه بتتشرح مثلا على المستوى النظري او في مثلا ايرور يضرب، فبتلاقي الطلبه هي اللي بتحل. فده للاسف بيبقى اصلا عيب في حق المعيد او عيب في حق الدكتور اللي واقف، لان انت المفروض اقدم مني وانت اللي بتشرح لي، فانت المفروض انت اللي توصل لي المعلومه. اه ساعات ممكن تحصل، انا معاك، بس مش دايما. ما يكونش مستوى المعيد او الدكتور اللي هو المفروض بقى محضر ماجستير او محضر دكتوراه، او مثلا معمول له انترفيو قبل ما يبقى معيد. طب انت يعني انتوا قبلتوه بناء على ايه؟ انت جاي تشرح لي برمجة او جاي تشرح لي بيزكس بناء على ايه؟ انت فاهم ايه عشان تشرح لي؟ للاسف ان المواد ما كانش معمول لها ابديت، وان المعيدين والدكاترة ما كانوش مؤهلين ان هم يشرحوا المواد دي. دي كانت بتضيع علينا فايدة فعلا الكلية، اللي هي 4 سنين. انت يعني بتدرس 4 سنين مش قادر ان انت تطلع منها فايدة. الكلية هنا بتتحول منها حاجة هتفيدك لانها حاجة ضغطاك 4 سنين محتاج ان انت تخلص منها عشان تشوف حياتك. كل اللي انت بتستفاده منها مثلا معارف، او مثلا مادة معينة بمعيد معين عارف ربنا وبيشرحها، او دكتور معين فعلا هيقدر ان هو يفيدك. دونا عن ذلك الكلية ما كانتش الا هي مجرد مضيعة وقت. عشان فعلا الكلية تتحول من كلية ما يكونش ضغط عليك في الوقت لحاجة فعلا هتفيدك، المواد دي لازم يتعمل لها تحديثات كل سنة. كل سنة. احنا في مجال مش في مجال هين، لا مجال بيتحدث على طول. لو جيت تفتح كل يوم وتشوف الابديتس اللي بتنزل فهتلاقي فيه تحديثات. فالتحديثات دي المفروض كمان تنزل لنا في المناهج. المفروض الوزارة من فوق كده تنزل كل سنة تنزل المناهج وهي متعدلة، والمعيدين والدكاترة يكونوا مؤهلين ان هم يشرحوها، مش اي حد يتقبل في الحاجات دي. ما يكونش مثلا قابلين معيد عشان مجرد ان هو يكون عامل سد خانة وان هو اسمه بيشرح وخلاص وبيحط درجات وخلاص. دي حاجة ما ترضيش ربنا. وكل اللي بيمشي الدنيا كده اللي هو خلاص بقى، او الناس اللي ما بتغيرش المناهج، ده كله حاجات انتوا هتتحاسبوا عليها بجد. تخيل كام طالب بينضر من الموضوع ده، كام طالب اتحولت له كلية من مجرد يعني من مصدر ان هو المفروض يستفاد منه، بقى مجرد مصدر ان هو يعني حاسس ان هو تقيل على قلبه وبيضيع وقته، عايز يخلص من الكلية في اي وقت عشان يشوف بقى هيذاكر ايه او ان هو هيطبق ازاي. يعني هيشوف بقى حياته. فنصيحة مني عن تجربة شخصية، لو انت اتحطيت في موقف في يوم من الايام ان انت بتفاضل بين يوم ان انت تنزل فيه الكلية وبين يوم ان انت تقعد فيه تذاكر حاجة في تراكك، ففي كذا بند كده لازم ان انت تاخده في الاعتبار. لو انت نزولك في الكلية ده مش هيضيف لك، لو المعيد او الدكتور اللي بيشرح لك ده مجرد حد سد خانة مش هيضيف لك، او لو انت مش نازل مثلا على كويز او على مثلا حاجة غياب هتضرك، او مثلا على فاينل مش عارف امتحانات، ايا كان، لو انت مش نازل كلية على الحاجات دي فما تنزلش واقعد في البيت. ذاكر الحاجة اللي هتنفعك فعلا والحاجة اللي هتضيف لك، وهتحس بقيمتها لما تتخرج. مش مجرد انت هتنزل الكلية تقضي يوم غياب وخلاص، او ان انت بتلم درجات. والله يا جماعة الدرجات ماليها اي 60 لازمة. ده طبعا لو انت حابب ان انت تتعين معيد وتاخد السلك ده وتحضر بقى دكتوراه وتبقى دكتور، بس يا ريت ما تبقاش يعني بنفس العينه اللي الناس اللي موجوده فيها دلوقتي، طبعا الا من رحم ربي. طيب انت بقى لو اتحطيت في الموقف ده وللاسف ما فيش حاجه في الكليات دي اتغيرت، وعايز ان انت توازن بين الكليه وبين مذاكره تراكك، تعمل ايه؟ عندك حاجه اساسيه مهمه لازم ان انت تكون مقتنع بيها طول ما انت في الكليه، ان الكليه مش هتضيف لك زي ما انت هتكون قاعد بتذاكر في البيت. ده طبعا يرجع للاسباب اللي انا قلتها، لان دي ما كانتش يعني مجرد تجربه شخصيه ليا على يعني على الكليه بتاعتي بس، لا دي مشكله بيواجهها معظم طلبه حاسبات، لان المشكله دي موجوده على كل كليات حاسبات اللي موجوده في مصر. انت لازم تكون قادر ان انت توازن بين الكليه وبين مذاكرتك، عشان ما تتحولش ان انت تكون مجرد ان انت في كليه، او ان انت تكون مجرد ان انت بتذاكر في التراك وخلاص وتسقط وتشيل في الكلية، وبدل مثلا بيبقى 4 سنين يبقوا 5 أو 6، اللي هي تتحول فعلا لحاجة هتوقف لك حياتك بجد. فأنت هدفك دلوقتي إن أنت توازن بين الاتنين عشان تخلص من الكلية، وفي نفس الوقت تكون قادر إن أنت تحصل أكبر فايدة من ال4 سنين، وبعد ال4 سنين تقدر تقول ان انت فعلا اتعلمت تراك معين وتقدر ان انت تشتغل بيه. انت عشان تجيب تقدير او ان انت يعني تنجح وما تشيلش مواد
طول الاربع سنين في حاسبات هو مش امر مستحيل ومش امر صعب قوي يعني زي ما الناس مفكره. انت بس محتاج ان انت تظبط الدنيا. انت لازم ان انت هتكون على طول مدي الاولويه برضو لتراكك، وتكون ان انت بتذاكر بره، وفي نفس الوقت يكفيك ان انت تكون متابع المواد بتاع الكليه. لازم خالص ان انت تفضل تحرت في نفسك طول السنه، وتفضل قافل على نفسك طول الاربع سنين، وطول السنه بقى ما وراكش حاجه او ما وراكش شغل غير المواد بتاع الكليه دي عشان تنجح. لا، حاسبات مش كده خالص. انت اصلا مذاكرتك في التراك بره بتضيف لك معلومات وبتضيف لك حاجات هتلاقيها وهتفهمها في المواد بتاع الكلية، فبالتالي انت الفايدة من هنا وهنا الاتنين بيصبوا على بعض. انت وليكن مثلا عندك مادة داتا ستراكشر في الكلية، وانت الداتا ستراكشر مثلا انت مذاكرها مع نفسك من بره في المجال لان انت محتاجها في البيزكس، فبالتالي اما يتشرح لك مادة زي الداتا ستراكشر دي في الكلية فانت اوريدي فاهمها. مش مثلا يعني هيبقى ناقصك حاجات في النظري او حاجات معينة مثلا يعني بناء على طريقة الدكتور وطريقة الامتحانات. الحاجات دي بتلاقيها بسيطة، انت بعد كده بتبدأ ان انت تحل او بتقدر ان انت تحل بدماغك بناء على انت فاهم. يكفيك في الكلية ان انت بس تكون متابع وتيجي على اخر الامتحانات الميد تيرم واخر الفاينل ان انت بس تشد شويتين كده وهتلاقي نفسك بتجيب تقديرات وما بتشيلش مواد والدنيا ظابطه معاك. وعلى النظير التاني التراك بتاعك زي ما قلت لك ما تقارنش بين يوم كليه ويوم ان انت تقعد تذاكر في البيت. اليوم اللي انت تقدر تغيبه من الكليه ومش هيضيف لك غيبه واقعد ذاكر، بس غيبه فعلا واقعد ضيف لنفسك، ما تغيبوش وتقعد اللي انت تضيع اليوم وخلاص. لو عملت الحاجتين دول وقدرت ان انت توازن بين ده وده هتلاقي نفسك في الاخر خلصت الاربع سنين، وكمان يعني لو خدت تدريب مثلا صيفي ولا حاجه هتلاقي نفسك مثلا في الاخر مثلا مقوي نفسك في تراك معين وعامل لك CV محترم وقادر ان انت تقدم في الشركه اللي انت عايزها، لان انت خلاص بقيت تقيل وبقيت عارف انت بتعمل ايه. بجد اكتر حاجه لازم تاخد بالك منها في كليه حاسبات ومعلومات او في البرمجه ان انت لازم تكون قادر ان انت تدير وقتك. الوقت هو الاساس او هو السلاح بتاع حاسبات ومعلومات. لو انت اتعلمت ازاي ان انت تعمل حاجه زي كده خلاص بجد انت عديت. لو انت يعني للاسف وقعت في حاجه زي كده فدي مشكله كبيره لازم تعمل لها وقفه. حتى لو انت يعني داخل سنه رابعه وتقول بقى خلاص مفيش وقت، لا، سنه كتير. سنه تقدر ان انت لو ضغطت نفسك فيها تقدر ان انت تطلع منها بتراك محترم، تطلع ان تقدر ان انت تعمل منها حاجه محترمه، بس تضغط نفسك وان انت تكون قادر ان انت تقسم وقتك صح، وتقدر ان انت يعني تتعامل مع بين الاتنين، تقدر ان انت تذاكر فعلا بمرضي الله. بس وده كان كل حاجه في فيديو النهارده، ولو عايز تسال على حاجه معينه ما تنساش تسال في الكومنتس. عامه يعني نتمنى ان كليه حاسبات ومعلومات حالها يتغير، ما تبقاش المواد مجرد مواد محطوطه وخلاص، والمواد كل سنه تتحدث، والمواد حتى يعني تبقى فعلا مفيده لسوق العمل. واللي بيشرحوا يا ريت يعني بجد يا ريت تراعوا ربنا في اللي انتوا بتشرحوه، ويا ريت انتوا تدرسوا وتذاكروا وتشوفوا انتوا بتشرحوا ايه. سلام.